بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا سيدنا محمد وعلى سيدنا وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا سيدنا محمد وعلى سيدنا وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا سيدنا محمد وعلى سيدنا وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا سيدنا محمد وعلى سيدنا وبارك وسلم. يا زميل يا الله يا قريب يا الله يا عزيز يا الله يا مجيب يا الله يا رفيع يا الله يا معرف يا الله يا منان يا الله يا ديان الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مصعن أنتنا يا الله يا محسن يا الله يا مهيئة يا رسول يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا محمد حليم يا الله يا عليم يا الله يا كريم يا الله يا زلال يا الله يا مجيد يا الله يا حكيم يا الله يا مقادر يا الله يا غفور يا الله يا غفار يا الله يا يا متبع الله يا رفيع يا الله يا شكور يا الله يا خبير يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا جاهل يا الله يا باطن يا الله يا قدس يا الله يا سلام يا الله يا مهيمون يا الله يا عزيز يا الله يا متكبر يا الله يا خير يا الله يا ولي يا الله يا مصبر يا الله يا جبار يا الله يا خير يا الله يا قيوم يا الله يا قدير يا الله يا بسيط يا الله يا مجيب يا الله يا قيوم يا الله يا سيد يا الله يا معطي يا الله يا منن يا الله يا رفيع يا الله يا رفيع يا الله يا وكيل يا الله يا وكيل يا وفيق يا الله يا زلال ذو الجلال والإكرام يا الله يا جل الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبير يا الله يا فتح يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من ظالمين بسم الله الرحمن الرحيم الزيم أيوذ نفس بالله العظيم ويأخذ الذين كفروا ليجعل خلق بأسرهم لما سيرزق والله يخلقون إن الظنون وهو لنا ذكر للعالمين ويصف الله من ذكر والله عظيم والذين كفروا ليجعل خلق بين أصحابين لك من يرق الأولون يا مظنون وما ولا إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد أصحاب بارك السليم صلى الله النبي العلماء وعلى صلى الله تعليم وسلم تسليما السلام عليك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد
محمد وعلى سيدنا وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا وعلى محمد وعلى سيدنا وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا وعلى محمد وعلى سيدنا وبارك وسلم وحده لا شريك له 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 أشهد أن محمدا رسول الله أشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد لا إله إلا الله محمد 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 رسول الله أشهد لا إله إلا الله رسول الله या अल्लाह मुताफरमा मुस्तफ़ा के वास्ते या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते कर मुश्किल से मुश्किल के वास्ते करबला उगलन से करबला के वास्ते इलाही कादरी कादर उठा कदर कुदरत में के वास्ते बरहक मौला से खुदा पंजत तबा का रसूल पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम